آل الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لو كفرن عنهم سيئاتهم ولا أدخلنهم جنات ولا أدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله. والله عنده حسن الثواب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاسلام يهدم ما كان قبله. والهجره تهدم ما كان قبلها والحج يهدم ما كان قبلها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجهاد ماض الى يوم القيامه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل أمر ما نوام فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم احب الاعمال الى الله الصلاه على وقتها ثم بر الوالدين ثم الجهاد في سبيل الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين خدا انتظار حمد مانيس. محمد جشم برائے ثنانيس محمد حامد حمد خدا بس. خدا مدحا فرین مصطفا بس محمد از تمی خواهم خدا رب خدا یا از تحب مصطفا رب دی مجھے حب محمد اور محمد یوم و محمد بضمن الله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله कृष्क भामुर दान भाषार कृष्ण भामुरु दानो भाषार حسن ربا حي وفان طي مدار لا إله إلا الله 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 لا إله إلا, إلا الله لَا قرد عن صفة الخلق بريء ربنا أزلي يوم خلق خلقك كمالا لا, لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا زدنا ولا ند ولا حد لمولاه الآن كما كان ولم يلقى زوالا لا إله إلا الله لا شب ولا مثل ولا كفور لمولاه لا فلد ولا والد لا عم وخالا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله, إله إلا, الله إله إِلَّا اللَّه، لا إِلَّه إِلَّا اللَّه، لا إِلَّه إِلَّا اللَّهُ مُحَمَّد رَسُولَ الله صَلَّى اللهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ صَلَّى اللهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ صَلَّى اللهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ